أنا حامل. حامل؟ أنا ما حذرتك وقلت لا تحملين. إيه بس هذا هدية الله لنا. هدية بعيلت؟ هذا اللي ببطني لي ولك. باتصير لا كبر بيصير لنا سنة وظهر. أنا ما هو ولدي. أنا زوجتك على سنة الله ورسوله. أنا ما أعرفك ولا تزوجتك. عيد ولدك يا عيد. هذا ما هو ولدي. وشوفي لك واحد ثاني ارمي بلاك عليه. ولدك حلالك ما هو بلا. أقول توكلي يا الله ولا أشوفك مرة ثانية. يلا حرام عليك اللي تسويه فيني. وش سويت يا الجذوبة؟ أنت ما تفهمين؟ يلا انقلعي. والله ما خليك. أبوي مات بحسرته بسبتك. إذا أنا زوجت من اللي شاهد على زواجي؟ شهود ماتوا. ماتوا يعني الحين إذا جاني أحد قال هذه زوجتك من عقل سبعترف. يلا انقلعي انقلعي. يا شيخ عيد عرس علي ويوم إنه ماتوا الشهود نكر إنه خذاني. ولا عندي إثبات منه ولا منه ولا على الديرة. لا يا شيخ. وليه ما شهرت الزواج؟ أهلها كانوا رافضين الزواج وأنا كنت أبيه وكان يبيني وهذا ولده ما أدري شو أسوي. أجل يا بنتي ما قلت إلا رأي واحد. أرجعي إلى الله روحي العيد وذكريه به يمكن الله يحنن قلبه ويأخذ ولده. إن شاء الله يا شيخ. تنكرت لولدك يا عيد؟ ما تنكرت يا مرة. هذا ما أبو ولدي تفهمين؟ يا ويلك من الله. أنا خصيمتك يوم القيامة. أنا خصيمتك. والله البلشة فيها المرة. والله ما سامحك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا عيد. أنت شتبين الحين؟ انقعدي رفي وجهك. يلا يا الظالم يا الله إنك توريني فيه عجائب قدرتك يا رب قبل تطلع شمس باتسر. وش بلاك يا عيد؟ وش بلاك؟ رجلي لو تنال الظاهر قرصت حية وراحت. رجلي. أنت داعيتن على عيد يا بنيتي. إيه يا عمّة الله يوريني فيه عجائب قدرته. بس يا بنيتي عيد مات وأنا مات. هالحين عيد مات وعند ربه والله اللي بيحاسبه.